مكة لا تغضبي، جئت إليك ما دقت لي الخطب، ببكة عل قلبي لديك يرتطب، فأشكو إليك خبايا كنت أكتمها، فالأيام عذال إن أحسنت أو عتب، ببابك بث القديم لا زلت أذكره، وماء زمزم من حرق القروح لا يطب، فلا درى دمعي لأي الأسقام جرى، ألخشية منه أم لتفريطي أم هو الكرب، فلاح ضوء بصحن الشريفة يرقبني، فذكرني الخوال التي ليس لها عقب، حين نداها بالشط وهي نائحة، هلا جمحت بين الحبين يا قطب، فشكت إليه عناد الأهل كلهم، وقد علمت لا بيت يحوينا ولا كتب، فتآهت يا لهف قلبي على سقم دك الهوى، فلا عشق أرجو ولا صبب، وتولت بالشط ترجو بدعوتها، رجائي هنا غير أني لست أنتحب، فيا سامع الشكوى ببكة جاءك منكسر، ببابك والذل بالأوصال لا يغب، فيا رب الدنا ومجيئي إليك منهزما هون، فقلبي حجر أضحى لا رطب، وضمت جراح الهجر ثم مضغته، جسد قل ما سلاك وجل ما يصل، مكة ليت ما جئت إليك وافقني، فرد إلي البشر والأنس والطرب، سجدت إليك بنقى الأركان كلهم، علها تشهد لي يوما فلا صحب، إذا سلاني ركن ذكرت صاحبه، فمعين بالأستار لا زال ينسكب، دخلت الحرام بالليل والروح مثقلة، بغزير الذنوب راج رضاه أكتسب، فسكبت دموعا من مقلتين وما رفعت سجودي إلا والخد يختضب، فشرب نجيع الآهات قصورني، ويك أن لا سلتني الجميلات والنجب، فمذ هواها ما تراءت خوذ نقبلها، فلا عشق يمحو ذكراها فيلتهب، غير أني احتقرت جروحي عندما وقعت، عيني على من بأبلغ منها لا كذب، أفغان مرصوص كأقلام صفوفهم، لا حراك ترى خشع لله لا رعب، وعمامات أتت من فخار ديانتهم، لا فظاظة في نجواهم اللين لا الصخب، بالجهاد الأبي قد جعدوا صلابتهم، عراض المناكب آدمون في الصلا خشب، إذا جن الليل بدا بالبيت أعمدة، قيام لا صدهم عنه نوم ولا نصب، رب أفغان عز الإسلام رايتهم، أرض الجهاد ولو دكت الدار والقبب، ونقيض ذاك حجاج ذو سفه، لا اطلاع لهم ضاع العلم والأدب، فلما رأيت جل الزوار قد اتسموا، برديء الطباع أشخصت عيني مضطرب، وزاد همي أني ما لقيت متزنا، فالجهال عرمرم فلا وعي يستطب،
فإما جهل بمكارم الأخلاق تلمسه، وإما سهيل اللب لا رشد منه يرتقب. حشود بمناسك الإسلام ليس لهم إلا عراه، وفيما عداه ليس يحتذب. بين شيخ وشيخ خميس مشيخة، فأين شباب الدين بالدير أين ذهبوا؟ سجعت الخطاب هذا على عجل، ولو تفحصت مكنونه بدا به العطب. فرب قوم نهلوا من الدين عصمتهم لطرز الحياة بجمال الكد لا الخطب. ألسن ترمي صنوف النصع زاجرة، فلا هو راض ولا من قصده يستجب. اعلوا همام العقل في غير عنعنة، وادعوا لباب الصحو فكلنا قصب. وردوا سبيل العلم حيث أثمرها ذو العزم في التاريخ مثلنا عرب. وأرسل عنان الرشد فالهر مختلق، فلا لسجين الرأي إلا الشعر والطرب. فما رأيت الكلام يهذي به وطن إلا طغت الأحلام فيه والسرب. وما شد الألسن قوم طلقى أكفهم للكد إلا والكف بالألباب يهتذب. فاحسم رهان الفوز حرر مناطقهم، ولا تحط بمضغ الفقه من كان ينتصب. واجنب تاج العلم خشي خالقهم، فلا عبده الحق إلا عالم رهب.